شي حد سقساني قال لي علاش ما كتبتسمش في الفيديوهات ديالك؟ انا غادي نجاوب. كيف ابتسم وانا اتحدث على المشاكل، اتحدث على الفوضى، اتحدث على الفساد الذي ينخر البلاد؟ كيف؟ فالموضوع ديالنا اليوم، واللي شاف هذا الفيديو دي partager على نطاق واسع لعل الرسالة توصل الى من يعنيه الامر. الامر يتعلق بفوضى حارس السيارات. هاد الكائن الذي يدعي انه حارس السيارات، اللي كيدبر على gilet صفر و gilet ليموني ويوقف عليك في واحد الموقف اللي هو شارع عام وكيفرض عليك اتاوه. يعني من يتحمل المسؤولية ديال هذه الفوضى؟ وشكون المسؤول على انتشار هذه الفوضى؟ واش السلطات الامنيه، السلطات المحليه، ام السلطات المنتخبه؟ ايا كان من هذه السلطات اللي ذكرت، فراهم ما دايرينش الخدمة ديالهم، وبالتالي.